الفيديو اللي فات سوينا السقف تبع الجراج، كمان ورجيتكم الحمام هذا. بس احكوا لي شو رأيكم في الحمام هذا. اعتقد السيراميك هنا طلع حلو، وحتى الارضيات كمان بلا يمن على الحيط. كمان السيراميك هذا من اغلى السيراميك بتقدر تشتريه، لانه البيت هيكون غالي فلازم نجيب سيراميك غالي. رحنا على مكان ببيع بس سيراميك للحمامات والمطابخ. طبعا مثل ما حكيت لكم هنا يكون عندنا باب، وهذا هو الباب تبع الطلعة والدخلة على البلكونة.